تحية لكم المتتبعين ديالي العزاز، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير في احسن الظروف وبصحه جيدة ان شاء الله يا ربي. جيتكم بنهار جديد وفيديو جديد. هذا الفيديو تاع اليوم غادي نشاركه معكم ان شاء الله. نطيبوا الحريره، نوجد معكم الفطور ديالي، الروتينات تاع الدكاليه حره، شنو هي الروتينات اللي كدير يوميا في دارها، غنشارككم معكم. وغنشارك معكم واحد المسيمنات ولا بريوات معمرين بالخضر والصبانيخ والطون. وهانتوما مع خوتي، يلا الكوزينة، مرحبا بكم. دابا راه بنتي شدات عليا، غندير درت الافتتاح ديال الفيديو، ولكن راه كملت تصوير راسي، وقبلوا لي خوتي على الفيديو ديالي، قبلوا لي تصوير راسي، وشكرا لكم على المتابعة. واخوتي غادي نشارك معكم البريوات اللي قلت لكم، بريوات ولا مسمن معمر. نبداو بالعجينه هي الاولى، عجنتها خليتها ترتاح شوية، ترخى، وغطيتها بالسولوفان فيها الزويف. سمح خوتي، الشعا ديال الكوزان في الشرجم ديال الكوزان، عرفتي الشعا ما تيكبانش التصوير كيما هكاك كيما. ايوا خوتي خواتاتي، انا غنوريكم العجينة ديال المسمن معمر. غطيتها بالسولوفان، درتها ترتاح. لما ارتاحت دزت وجدت هاد الخضيره، نقيتها، اللي هي جوج لفتات بيضين، دابا حدا بعضياتهم باش يبانو، جوج قرعات طوال، جوج خيزوات، جوج بصلات. ندوزو هنايا السمكة. عرفتي النوع شنو خوتي؟ اللي عارفو يقولوا لي. كناكل السمك خوتي، ما عارفاش لي سميتو كاع، سميت السمكة بزاف. هانت راني غسلته مزيان، غسلتها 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 ورقدتها بالملحه والحامض والخل وسكينجبير. عرفتي كيحيد من ديك الريحة ديال الزرع، خارجه من غير الريحة ديال الحامض وسكينجبير. اخوتي زوين. انا راه غنقطعها، ما نخليهاش هكا، غادي نقطعها. ايوا هنايا حك ديال جولي ولا لوكوس اللي كان عندكم واجد، اللي عندكم حاضر تخدموا به. هنايا الشعرية الصينية، الزيتون مقطع، السبانخ. يلا اخوتي بقاو معايا حتى الاخر وغنوريكم بريوات بالصبانخ وبالطون والخضره والشعريه الصينية. هانتوما خوتي، هذاك سميتو الصبانخ تيكون فيه التراب، عرفت راه تبارك الله حكيتو حتى ولا الماء ديالو ابيض، ما بقاش فيه الاثر ديال التراب. زوين هذا خوتي، توكلوا الوليدات الصغار. راه كنت شاركتو معاكم شي مرة ولا جوج، راه مزيان خوتي الفقر الدم والمصران، اللي عنده المصران كيعاني من المصارن، راه دقه بطلة. كتشدوه نجيبوه نغسلوه مزيان، نقيوه ونغسلوه مزيان ونشف من الماء، وكنقطعوه بحال البقوله. كنديرو ما هو غير البقوله كطيب كتزطيب، هذا لا، نقطعوه نديروه في شي مقله وكنصوتوه بشوية ديال الزويته بلديه ومليحه، شي شوية البزار باش يبنن، وشوية ديال الثومه وقزبره معدنوس. دغيا كتصدقوا تحركوا فيه، دغيا كينزل كيطيب، وتخلوه تيبرد وياكلوه قبل الجوع، قبل قلت قبل الجوع، ياكلوه على الجوع قبل الفطور او قبل الغداء او قبل العشاء. المهم ياكلوه ويتبعوه واحد مده 15 يوم ولا شهر. اللي كيعاني من مرض المصارن والمعده وفقر الدم راه دقه بطلة. هنايا هذه بيضة التزيين، هذا الزيتون كحل التزيين، هذا غادي نخلطو. ايوا هانتوما خوتي بقاو معايا. ايوا خوتي خواتاتي، انا رجعت لكم بعد ما حكيت هاد الخيزوق ولفت. سمحوا لي مع الشعا ديال الهاد راه ما كيبانش، جبت البانيو تاع العاد هذا تاع التليفون. انا حكيت هذوك جوج بصلات شلطتهم بهاد الطريقة، بغات ديروا مربعات ديروا، بغات تشلطوا بهاد الطريقة رقاق مزيان حتى هكا مزيان. هنا بالنسبة للعطريه اللي غادي نديرو، كاين الخرقوم، عرق، سكينجبير، شوية المروزيه، البزار، تحميره، الملحق، كنور، نص دامه ديال كنور هي اللي لقيتها ديال البقري. زوينة خوتي، هذه هي السر ديال البرايوات باش كيجيو بنان ولداد. السر ديال البرايوات هو اللفت الابيض، هذا محكوك بزاف، الاخوات كيذوقوا عندك باش كيجيو لداد، يعني ماشي بحال البراوات الاخرين. شنو كديري فيه؟ شنو السر؟ هو السر هو هذا خوتي، هو هذا. قلت لهم راه غندير فيديو نشاركو معاكم. هنايا 5 فصوص تاع الثومه محكوكين. هنايا الصبانخ غسلتها مزيان وقطعتها بهاد الطريقة. ايوا دابا غادي ندوزو نشحروا هاد البصيله هي الاولى بشوية البزار والملح، نحيدوها، نشحروا الخضرة، نديروا فيها هاد العطريه اللي وريتكم. تشحرتها هذه ونحطهم يبردوا شوية، وعاد نشحر هذه تاهي بشوية مليحة، شوية ديال البزار زويته تشحرها بوحدها. ايوا عاد نقي هاد الحوته نحيد منها هذه. خوتي ركزوا مزيان، اللي ما عندوش هاد الحوت حتى كبايله هي راه مزيانه، كبايله هي راه مزيانه. ولكن نقاو مزيان. عندكو راه هذا الحوت الابيض. هانتوما خوتي شوفوا كيفاش داير تبارك الله الحوت الابيض هذا. كاباله هي راه مزيانه. ايوا عاد نخلطوها هانتوما مع نلقاش خوتي اللي صورني. البنات راه خرجوا حدوت هذا واحد المقطع في الاول ديال التقديم ومشاو تيجيو عاد يكملوا معايا التصوير. وهانتوما معايا خوتي غادي ندوز دابا ندير هذيك سميتو الحشوه، غادي نشحرها ونديرها تبرد بين ما قرصت المسمن صايبتو. هانتوما معايا دابا انا شحرت البصله، شحرت بالمليحه وشوية البزار. هنا هاد الفلفله ما وريتهاش لكم من الاول، شحرتها الفلفله الحمراء ولا الخضراء والحمراء اللي عندكم واجد في الدار، كتجي عاطيه واحد النسمه زوينة، كتجي في البرايوات ولا مسمن معمر كتجي زوينة. شحرتها بشوية الملحة. ايوا هنا ديك الخضرة اللي وريتكم محكوكه حتى هي شحرتها وزدت عليها القزبر والمعدنوس. سمحوا لي خوتي ما وريتوش لكم من الاول، كان في الفريغو مع مقطعاه ودايراه في الفريغو. وزدت على الزيتون مقطع وعليها طرية حتى هي تشحرات. دابا هادشي كله طاب، اللي بقى غير سميتو الشعرية الصينية. الا خاصنا نردها، ماشي نردها تسلق، نطيب الماء ونخوي عليها وغنخلي هادشي الحشوه نخليها على جنب تبرد بين ما وجدت الورقة ديال المسمن قاديتها. وهانتوما معايا خوتي وخواتاتي. ايوا خوتي ها الحشوه ها هي بردات كيف كتشوفوا. هنايا الصبانيخ او les épinards، هنايا ديك الحوته اللي وريتكم وزدت على داك الحك ديال الطون jaune، هاي نقيتها مزيان الحوت بيض. وسمحوا لي خوتي شوف معاك الضو، ما عرفتش اخوتي كيبان التصوير راه مضبب ما عرفتش علاش، واخا شعلتي ما كاين مساحت لي الكاميرا ما عرفتش علاش. دابا ها هو طويتو على 4 ورقتو بالزبده والزيت، طويتو على 4 ورجعت ثاني نقرصو. ها نتوما معايا. سمحوا لي اخوتي اخوتي ما شاركتش معاكم الشعرية الصينية. ها هي سلقتها، خويت على الماء طايب، درتها هنا تبرد، قطعتها بالموس. ايوا دابا غادي ندوز نبدا نورق. هذه دابا هي مطويه على 4 كيف كتشوفوا، وغطيتها حتى ارتاحت شوية. شوف واش غنقدر نخدم بيد وحده وشد الكاميرا ولا لا. هذا خاصها تورق مزيان، عاد ندير وسطها الحشوه. ايوا ونقرصوها. ها نتوما معايا خوتي. ايوا ها المسمنات ديالنا معمرين. هادو ديال الصبانيخ درتهم بهاد الطريقة باش يبقاو معزولين باش ما يتخلطوش ليا مع الاخرين. دابا دهنتهم شوية البيض ودرت لهم الزيتون كحل تزيين. ايوا بقاو معايا خوتي حتى يطيبوا نوريهم لكم كيف جاو. تدوش عليا والله راني مزروبه، كنشوف الدرا كتخربق كنشد اليد بزاف والله خوتي. خاصني شحال من حاجة خاصني نوجدها، بقات لي غير ساعة وحده ولا مع ساعة وربع. ياك شحال باقي؟ شي ساعة وربع باقي الوقت يكفيني. ايوا خوتي ها البرايوات ولا مسمن معمرش كتقولوا ليه. المهم كيف ما شفتوا خليوها هانتوما تبارك الله جاو محمرين اخوتي. غير سمحوا لي راه التصوير ما عطاش حقه. هانتوما تبارك الله محمرين اللهم بارك، جاو مذهبين. هانت الله يعطيك الصحة. تحلات شوية هاد الريحة كتشهي اللهم بارك. دابا هادو شاطو، هادوك اللي درتهم على الصبانيخ ولا les épinards درتهم على هاد الشكل بحال المقروط باش يجيو معزولين ما يجوش بحال الاخرين. باينين بنان الشكل ديالهم كيفاش جا. سمحني مع الشعه، مع الشعه ديال الشرجم ومع ما عطاش حقه في التصوير ماشي مشكل. ها هما هادو هما اللي معمرين بالطون gelé، معمرين بالحوته اللي وريتكم والخضيره وداك. ترى فيهم الشعرية الصينية، فيهم الشعرية الصينية كلشي شاركتهم مع المتتبعين. حنا سمحوا لي راه بناتي خواتاتي نيت بناتي وخواتاتي يلاه جاو وصلوا عليا دابا باش نصوركم من التصوير. ها نتوما نتمنوا الفيديو يعجبكم وشجعوني وخلوا لي شي كومونتيرات ديالكم الزوينة. هنا هذيك les épinards الحشوه هذه بوحدها، هذيك درتها غير مع الخضرة، ما درتها لا طول لا والو، غير مع شوية الخضيره. عرفتي هي جات باينة بنينه. انا سمح لي راني صايمه باش نقول لكم وليك الريحة ديالها كتشهي الحاجة، غير طيب غير من الريحة ديالو والشكل ديالو راه كيبان تبارك الله. ماشي اول مرة غتصايبيهم، راه شاركت معاهم داك العام شحال من مرة، كيجيو زوين غير جربوهم تبارك الله كيفاش جاو. خصنا نشوفوا الهي في الطابله الهي باش يبانوا زوين مزيان. حنا مع الشعر تاع الشرجم ما كيبانوش. ايوا خوتي خواتاتي بعد ما شاركت معاكم البريوات معمرين او المسمن معمر، دابا نوريكم الحريره. وسمحوا لي راه بارقة فيها الشمس الشعا تاع البوله مع سادين الشراجم، الشتا تبارك الله كتصب والبرد البرد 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 اخوتي. ايوا شعلوا البوله هي اللي عاطيه فيها الشعا كتبان صفرا، ولكن ها الشكل ديالها الحقيقي هو هذا. شفتوه؟ هو هذا خوتي تبارك الله بالقوام وبالقزبر والمعدنوس والكرافس والشعريه والعدس والحمص وعضيمات حتى هما ما نسيناهمش، هما دايرين باش يطلقوا البنه. ايوا من الملح الله يا خوتي، راه واحد الريحة طالعه منها كتشهي، وسمحوا لينا خوتي راه رمضان هذا تبارك الله كلشي داير الحريره. هذا هو الوقيته ديالها، هذا هو الشهر كاع ديالها تبارك الله، بنادم يديرها واخا ما يديرهاش العام كامل، هذا رمضان ما يقدرش يتخلى عليها. ايوا شكون اللي خوتي عزيز عليه الحريره خفيفة؟ ما تنبغيش انا ثقيلة بزاف، واخا فيها القوام ما كنبغيش نثقلها. ها انتم تبارك الله. ايوا خوتي خواتاتي تبقاو معنا حتى الاخر ونوريكم البريوات الشكل ديالهم كي جاو المسمن معمر. وشكرا لكم على المتابعة ديالكم وعلى اللايكات ديالكم الزوينة والكومنتات ديالكم الزوين، شكرا لكم بزاف بزاف بزاف، وعشر مبروك عليكم. ايوا المتتبعين ديالي العزاز والمتتبعات، اختكم الدكاليه هي جابت المسمن اللي وريتكم قبيلة، مسمن معمر، مسمن معمر برا شافوه بالمعمر بالخضار، شوية الخضرة والطون والحوت الشعرية الصينية. هادو تاهما درتهم على شكل المقروط باش ما يتخلطوش ليهم. هادو معمرين بالصبانيخ ولا les épinards وشوية ديال الخضرة، ما فيهم لا حوت لا طون لا حتى شي حاجة، هادو زوينين صحيين وبزاف. المهم اخوتي الفيديو ديال نهار اليوم هو هذا، نتمنى هاد الفيديو يعجبكم وجربوا هادو خواتاتي، والله الا جربوهم راه شي حاجة بنينه بنينه بنينه. وخا يبان لكم الديكور ما ربما يعجبكمش الديكور، ما بقاش ليا الوقت باش نصايب داكشي نقادو مزيان. المهم راه بنان ولداد واللي ذاقوا مع الديك يعجبهم، كيقولوا شنو دايرة فيهم والسر اللي دايرة فيهم راه هو الفيتات اللي زايدين بيضين، اللفت الابيض طويل. ما كياكلوش لكم وليداتكم الخضرة، غير ياكلوها بالطريقة. والله الا الوليدات ولا حتى اللي ياكل ما كياكلش الخضرة بحال الخيزو القرعة الطويلة اللفت ما ياكلوش، راه ياكلوا بهذه الطريقة تعجبو الوليدات ولا الناس الكبار ولا كل شيء. ايوا نتمنى هذا الفيديو يعجبكم وتشجعوني وتخليو لي لايكات ديالكم، التعاليق ديالكم زوينة كيف العادة، اللي في الفيسبوك اللي على اليوتيوب. وشكرا للناس اللي كيتابعوني وكيخليو لي الكومونتات على طريق الفيسبوك ولا اليوتيوب، شكرا لكم بزاف على المتابعة ديالكم. ونتمنى هذا الفيديو يعجبكم وشجعوني وبارطاجوا لي الفيديوهات. الله يرحم لكم الوالدين ويجازيكم بخير. هاد العواشر الله يسهل عليكم وصعاب ويعطيكم ما تمنيتو في خاطركم. سمحوا لي اخوتي راه باقا ما كملوش البنات، عييت سخفت جاني العطش مع كنت اليوم مع الطبيب ديال العينين. ايوا جيت معطلة ملي جيت direct الكوزينة وسخفت اخوتي والله العظيم لا سخفت. راه باقي البنات ما كملوش، باقي مازال البيض ما جابوش، باقي الحريره اتي يلاه البنت هي كتراجع فيه، باقي بزاف الحوايج باقي ما تحطوش. المهم انا بغيت نشارك معكم، ماشي على قضية نشارك معكم الميده، راه كل واحد خيره في دارو، كل واحد عاد رزقو، الله يسهل عليكم وبصحه فطوركم. انا غير بغيت نشارك معكم هاد البرايوات ولا المسمنات معمرين بهاد الطريقة، جربوهم اخوتي وردوا عليا في التعاليق. هانتوما ترجعوا على شكل المقروط جوير، الديكور ديالهم زوين. ها اتاي ها هو، بسم الله. اللهم بارك. اتاي بالنعناع تبارك الله. بنتي كتعرف تعمر اتاي بحالي، اتاي بالرزه ما فيه معزة، ما تقولها اتاي بلا رزه ما فيه معزة، اتاي بلا رزه ما فيه معزة. خاصو انا والله العظيم لما كانش فيه هكا في هذيك الرزه الكشكوشه ما كيعجبنيش. المشاهدين واش نتوما بحالي ولا غير انا في عندي المشكل؟ الا عمروه ولا مشيت عند شي حد كنشد الكاس في يدي حتى كنوض وما نقدرش نقول لهم علاش ما كنشربش. ايوا هذا هما النهار تاع اليوم، شاركته معاكم ونبقى نشارك معاكم الروتينات ديالي مرة مرة هكا نلوح لكم فيديوهات. وبالسلامه عليكم المشاهدين ديالي العزاز. البنت جابت الحرارة حطاتها، مازال باقي سيري جيب البيض وسيري جيبي المقيله والجد ما عرفتش باغي نصايب لكم المقيله ما مقيله. المهم سير الله يسهل عليكم بالصحة والراحة. ايوا بالسلامة المشاهدين وبصحه فطوركم، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد ان شاء الله باذن الله.